البنات، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم ان شاء الله راه قديت الوصفة، غير ما نلوحش الوصفة، ولكن نهضروا شوية على هاد الفطائر هادو اللي عاملين ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، من الفيسبوك، من الانستغرام، من يوتيوب نيت. انا صراحة اول مرة كنجربهم، وفاش جربتهم كنت باغا باش نصور الوصفة ونبارطاجيها معكم، ولكن فاش هاد الفطائر هادو، يعني داك الضجة اللي عاملين عليهم في مواقع التواصل، يعني ما يستاهلوش هاد الشيء كامل. بالنسبة كيقول لك الا عندك كاس سميده وكاس ديال الليمون، دخل تشوف شنو تعمل بيهم. ها حنا شنو عملنا بيهم؟ عملنا بيهم 5 الفطائر. 5 الفطائر، يعني بحال الا فطور الواحد. جاني انا فاش جربتهم كنت كيحسبني زعما واش يعطيو واحد الكمية كبيرة، حيت الفيديوهات اللي شفت كنشوف غير في الاخير كيبينوا غير شوية نيت وكيعملوه بعسل ولا بشوكولا ولا شي حاجة. كنت كنقول واش يخرج واحد الكمية، غير هما كيبينوا داك الشويه. فاش صوبتهم ها شنو خرجوا. بالنسبة كاس الليمون وكاس السميده وبزاف مازال ديال المقادير اخرى. راه واخا كتشوفوا دخلوا تشوفوا كاس السميده وكاس ديال الليمون اشنو كيعطي، راه زايدين عليه بزاف المقادير وهاش كيعطي. بالنسبة زايدين عليه 3 المعالق سنيده ومعلقة الزيت والملحه وخماره، ما كنعطيكم غير كنعطيكمش بالتفصيل، و3 المعالق ولا ديال المايزينا. يعني هاد الكمية ديال المقادير ما كتستاهلش باش نوضو نخدمو ونخرجوا منها هاد 5 د الفطائر. يعني هاد كمية ديال المقادير نقدروا نوظفوها في حوايج اخرين وتعطينا كمية كثيرة. بالنسبة هاد 5 د الفطائر بالنسبة لي انا ما زعما جاتني bizarre داك المقادير كاملة وعطات 5 د الفطائر. بالنسبة انا وليداتي ما كافيينش. بالنسبة كاس د الليمون وكاس السميده وزيد عليها المقادير الاخرى يعطيوك هاد 5 ديال الفطائر. هما زوينين، ماشي نقولوا ما زوينينش. انا صراحة راه صايمه باقا ما دقتمش، ولكن باينين زوينين، غير هما من الكمية. انا كنهضر لكم على الكمية، يعني الا بغيتو توجدوهم الا جاي عندكم شي حد ولا نتوما نيت باش تشبعوا بهم في كاسكروط ولا فطور ولا شي حاجة، خصكم واحد 2 كيلو د الليمون معصور هي القليلة، وواحد نص كيلو ولا كيلو لا ربع سميده، زيد عليها المقادير الاخرى. يعني انا غير كنقول لكم بالنسبة كتشوفوا العنوان كاس سميده مع كاس ديال الليمون، راه ها الكمية اللي كيعطي، راه كيعطي 5 ديال الفطائر ولا 5 ديال الحريشات بالليمون. انا حتى من ناحية الرق راه رققتهم زعما كنشوف زعما واش يخرجوا بزاف، ساعة ها شنو خرج ندوقو وصافي. المهم هاد كاس راه غير باش تذوقوا، ماشي باش تصاوبوا فطائر كتار ولا تقولوا راه ماشي يخرج لكم شي حاجة كثيرة ولا. المهم غير باش تذوقوا الفطائر ديال كاس الليمون وكاس السميده كي كيجيو. ها نتوما هما هادو. غير علاش انا عملت هذا الفيديو، نصيحة مني اللي بغات تصاوب بحال هاد الفطائر هادو، تعصر واحد 2 كيلو د الليمون، يلا يعطيها واحد. المهم خصي طرو بعدا، حيت كاس ديال العنبه راه فيه 120 مليلتر، يعني شحال تقريبا خص هداك الشيء اللي قلت لكم قليله، واحد 2 كيلو د الليمون معصور. المهم خصني نضاعف ونضاعف ونضاعف المقادير باش نقول لكم الوصفة بالضبط شحال تعطي باش يعطيكم التفصيل كيحمر الوجه. المهم هادشي راه غير على حساب شخص واحد. بالنسبة لشخص واحد راه يقدر ياكل 2 حتى 3، يقدروا ياكلوا هنا جوج الاشخاص. المهم غير ماشي يشبعوا، غير يذوقوا صافي. ايوا هادو هما الفطائر. الا بغيتو تعرفوا كيفاش توجدنا هاد الفطائر تسناوني في الفيديو الجاي. باش نحط لكم كمية كثيرة. هما هادو راه كما قلت لكم فيهم كاس الحليب، كاس الليمون، كاس ديال السنيده، 3 المعالق، انا كاس ديال السبيده، 3 المعالق. انا مع صايمه صافي راه بديت كان بقيت المغرب هادي. غير انا فاش وجدتهم والله الا قلت بلاتي نصور معكم هذا الفيديو باش تشوفوا شحال كيخرجوا، راه ماشي تشوفوا كيبينوا لكم وحده مدهونه ولا جوج، حسابكم راه كمية كثيرة كاينه. راه كيخرجوا 5 الفطائر، كاس د الليمون وكاس د السميده كتخرج 5 الفطائر لا غير. هما هادو وصغيورين عاد شي زعما حتى كبار. ايوا المهم نخليكم ونمشي نفطر انا، وحتى الفيديو الجاي ولا قدرت نصور لكم هاد الوصفة هذه بكمية كثيرة باش تعرفوا العبار شحال يقدكم في المقادير باش يخرج لكم تقريبا تبصيل مقاد. بعدا كيف كنعملوا تبصيل ديال البغرير ولا تبصيل ضروري، ان ما يمكنش يكون جاي عندك شي حد تقول ارا نصاوب كاس راه يعطيني واحد الكمية وفي الاخر يعطيك 5 الفطائر، يعني راه ماشي شي حاجة اللي كثيرة. المهم تنشوفوا شحال واش نضوبلوا المقادير ولا نعملوهم على 3 ولا على 4 باش تعطينا الكمية المطلوبة. اما هادشي اللي عاملين عليه الناس ضجه وانا صراحة دخلت كنجرب، يعني تيراني العنوان وتيراتني الفكرة، ولكن فاش عطاتني غير هاد 5 الفطائر يعني ماشي شي حاجة بالنسبة، راه ماشي شي حاجة. وقريت نيت بزاف التعليقات كيعلقوا البنات وداكشي، شحال من وحده كتقول لك يعني ماشي شي بالنسبة للعنوان كاس اش نعملو به، يعني ما ماشي شي ما عملنا به والو، عاملين به 5 ديال الحريشات، هادشي اللي عملنا به. المهم خليتكم على خير وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.